عبد الله يا من طال بلاؤك، قد يكون يا عبد الله أن بلاءك هذا طال لأن المنازل لك في الجنة لن تبلغها إلا بالصبر، فاصبر. الله قال لنبيه فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل، وقال والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. ولذلك أيها العبد اعلم في الحياة لا بقعة إلا وبها بلاء، ثم بعد ذلك انتظارك لفرج الله مهما طال عناؤك، فوالله إن الله يسمعك. ثانيا الوقفة الثانية، الله قريب، من صفاته القرب جل وعلا. هذا الذي يسمع دبيب النمل، هذا الذي سمع تحاور المرأة خولة بنت ثعلبة وهي تشتكي إلى الله، والله يسمع تحاورهما، عائشة بجوارها ما سمعت. هذا العظيم سبحانه من صفاته القرب، من صفاته القرب، حديث نفسك يعلمه، ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. طيب يا أخي إذا تمتمت له بالدعاء والناس لا يسمعون، ألا يسمع؟ ألا تشعر بقربه؟ ألا تشعر بقربه؟ إن شعورك بقرب الله لك يجعلك تطمئن. ترى بعض الناس يقول يا شيخ ودي أقول لك بس أبيك تفهمني، ويجلس أمام